السلام عليكم. باش نحكيو على كيما ناسيونال ولا اف تي بي اس في الفيديو هذايا. نقولوا قبل كل شيء مرحبا بالجوارات نتاعنا اللي جاو من لافريك دو سود. ما نحكيوش على الريزولتا وكل شيء، نحكيو اللي هما مرحبا بهم ابريتو معناها عملوا مجهودهم. حتى واحد ما قصر من طرف، معناها حتى طرف عرق من عنده، معناها من عنده وجهده باش يعمل الماكسيموم نتاعو. الله غالب الريزولتا ما تبعش. فما مشاكل صارت، ما نكذبوش على بعضنا، فما مشاكل كبيره ياسر صارت. البريباراسيون غالطه جمله، وهذا كل الناس كل تعرفوا. والمدرب بيدو يحكي فيها اليوم في المطار، معناها كيف روح اليوم السليكسيونور يحكي فيها، يقول يا ليتني يا ليتني يا ليتني يا ليتني. دونك من غير ما ندخل في الديتاي، ما يعنيش ندخل فيهم، باش نحكي في حاجه بوكو بلو بروفوند كو سا. الوغ المشكله الكبيره توا اللي نعانيو فيها، والصيادة الكل تعاني فيها، واللي بريزيدون دو كلوب الكل تعاني فيها، وحتى حد ما يحب يقولها علنيا. الناس الكل تحكي معناها اونتر نو هكا من بعضنا نحكيو، اما ما يحبش يعمل لو برومي با. هذا هو لو برومي با. المشكله هو الكبير في تونس نتاع امشي انت تو نتبعك، ابدا انت تو نشوف تو نخلط عليك. هذه هي المشكله نعانيو فيها الكلنا. احنا شو نقولوا الاف تي بي اس. الاف تي بي اس الهيكل هذا موجود اكثر من 10 سنين، والبريزيدون تاعها سي فتحي بيار موجود اكثر من 10 سنين وما تنحاش، وحتى حد ما ينجم ينحيه، وحتى حد ما قدم ليستا كونترو، وحتى اللي قدم الليستا نتاعو سقطت. معناها زيد. والسيد هذا مش معامل بالشخش، ماهوش معامل، قعد موندا تو شقط حتى 2020. وشوف من بعد في 2020 باش يعمل هو نورمالمون هو سي لي دوني موندا نتاعو في 2020. هاتو نشوف من بعد اسكو باش يقدم ليستا ولا لا، ما ظهر لي انا. وهو حتى الكوب دي موند اللي هي في 2021 هذه باش تصير فيها اشكاليه. 2021 الكوب دي موند اللي باش تعمل في تونس، وفتحي بيار لازم يخرج 2020. هذه باش نشوفوا في الاشكاليه نتاعها شنو باش تنجم يصير. باهي احنا ما نسبقوش الاحداث. المشكله نتاعنا الكبيره توا من 2017 حتى ل 2020 كيفاش باش نتعايشوا مع البريزيدون هذا. والبريزيدون هذا اللي هو حاطط معناها ان فيس بريزيدون اللي ليه بالبيش على ليني نبيل جلازي، كيفاش وحاطط منتصر بن فرج السليكسيونور. يدوف روندر دي كونت هذوما، كيما داكور دو فتحي بيار يدوا روندر دي كونت في الاسامبلي جينيرال نتاع راس العام. هذوما زاد يدوف روندر دي كونت توا، مش راس العام، على خاطر اللي كيما ناسيونال الريزولتا اللي عملته ما يلزموش يتعدى بسهوله هكاك. ما نحكيش على الكومينيكي اللي عملته الفيدراسيون، هذاك اللي بريزيدون دو كلوب باش يطلبوا قدره ليله معناها اكسبليكاسيون للفيدراسيون على الكومينيكي اللي عملته والوطنيه وال كيفاش الشبكات الفيسبوكيه وكذا كيفاش يتحاملوا على الفيدراسيون. هذا كله كلام معناها فضفاض، معناها تقشقيش حناك. وكي نحكيو على الوطنيه بالله ما نزيدوش عليها يعيشكم. راهو ماكش وطني اكثر مني انا ولا اكثر من غيري، راهو يعيشكم عيب ياسر. راهو وسمتوش انا والناس الكل والصيادة الكل في الصميم. راهو رد بالك ووزنوا الكلام، راهو سيرتو على الوطنيه. خاطر كي نحب نحكي على الوطنيه نولي نجبد على الفواياجات وفهمني ولي فواياج، ونجبد على المصروف نتاع الجامعه الاف تي بي اس. اش قاعده تصرف، وين قاعدين يمشيو الفلوس هذوما. وفلوس هذوما كي نقولوا وين ماشيين، مش معناتها راهو نشكك في الفلوس هذوما معناها ماشيين في بقعه، معناها ما نشكك في الفلوس وين قاعده تمشي، ليه؟ اما شنو نقول لي فواياج هذوما شو ما قاعدين يجيبونا احنا التوانسه، فهمني؟ خاطر هذيك بفلوسنا قاعدين تمشيو، بفلوس الشعب. هذيك الوزاره قاعده تعطيكم اكثر من 150 مليون 150,000 دينار. الشامبيونات واقفه، فهمتني؟ وانتم تعملوا فيها على الاقل 9 ولا 10 فواياج باغ افيك دي بروف معناها لابوي، و9 10 فواياج باغ منهم نتاع لونسي بوا دو مير نتاع الفيبس مير، منهم لي زيليكسيون نتاع الفيبس مير يمشيو زوز من الناس الفتحي بيار ونبيل جلازي. هذوما الكل افواغ شكون يخلص فيهم لي بي دافيون، فهمني؟ وشكون يخلص في الشونج نتاع البيتوتيل
نتاع المصروف، هذوما الكل فيريفي دو تري بري. هذا ما نحكيش على ليكيب ناسيونال نتاع الشاس سومارين اللي مشات اخر مره للكرواسي فوق ال 25000 دينار ولا 35000 دينار افيريفي زاد. مالوغوزمون جو نسوي با بريزيدون دو كلوب دونك جو ني با لو دروا باش نمشي للاف تي بي اس ونقول له ما اعطيني توا لي كونت. بريزيدون دو نيمبورت كيل بريزيدون دو كلوب في تونس عنده الحق راهو يمشي غادي يقول له ما ياسي الشباب اعطيني خويا اعطيني شو المصاريف اللي عملتهم وين مشيو قداش. هذايا عنده الحق فيها راهو مش مزيان. باهي لي 25000 دينار ولا 35000 دينار نتاع الشاس سومارين، لي 50000 دينار ولا 55000 دينار نتاع لافريك دو سود هذوما بريسك معناها 90 مليون ولا 80 مليون. خلف لي 8 ولا لي 9 فواياج اللي تعملوا ان 2017 فهمني نتاع لي ممبر فيديرو مشاو ما بين ايطاليا ما بين بلجيكا ما بين الشامبيونات دو موند دي كلوب اللي مشى فيها فتحي بياك، ليليكسيون نتاع السيبس كيف مشاو لها زوز من الناس. هذوما الكل داكوردو ما نقولكش لا، اما شنو باش تفيد لتونس خويا؟ شنو باش تزيدنا؟ جابت لنا كوب دي موند 2021. اسكو سا ميريت اوتون دو فواياج باش نجيبوا الكوب دي موند 2021؟ هذه كله راهو صافي بارتي دو لا وطنيه يعيشكم فهمني. دونك ما نزيدوش عليها. باهي توا بالنسبه لنبيل جلازي ومنتصر يلزمهم يقدموا اكسبليكاسيون ويتحاسبوا زوز من الناس هذوما ما فيش كلام. انا اش نرى اللي فتحي بياك ما نجموش نحيوها كيكا دي جور لوندومان على خاطر فما قانون في البلاد. يا اما 50% دي كلوب يعملوا عريضه ولا كيلكو كلوب يعملوا عريضه للوزاره وتصير اسامبلي جينيرال اكسترا اوردينير الكتيف باش ينجم يسقط البيرو فيدرال هذا موجود توا ويعاودوا الكسيون جديده اللي هي انا نسبعدها ياسر خاطر الكلوب ماهوش يتبعوا زيد. دونك اش نعملوا احنا؟ فتحي بياغي خويا باش يقعد حتى ل 2020 يقعد فما حتى مشكل، اما يلزموا كونتر بوا. اش معناتها يلزموا كونتر بوا؟ معناها يلزموا يحط ان فيس بريزيدون تاع بيش على ليني اللي هو كنا عاملين عليه احنا نبيل جلازي. يلزموا يتقال الكلام هذا راه ما فيش كلام. يزينا من الحشمه ويزينا من باهيش يزيد. نبيل جلازي كنا معاملين عليه خويا، كنا معاملين عليه باش يعمل كونتر بوا يا اخي طلع قرع ما عملش لا كونتر بوا لا حتى شيء. بالعكس اللي يقولوا فتحي بياك نبيل جلازي يطبقوا وما يحلش فمو زاد. دونك هذيا الديفيت نتاعنا الكبيره ياسر في الافريك دو سود. ولو سيستيم اللي كان نبيل جلازي نقولها الحقيقه سيدي، نبيل جلازي كان مع وسيم قلسي نبيل بلوس وسيم قلسي اللي هو ما عادش تو في الفيدراسيون فهمني. كانوا يعملوا اللي يحبوا هما على البري سيليكسيون تاع ليكيب ناسيونال وكيفاش البروغرام تاع ليكيب ناسيونال وشوما اللي بادلين يتعاملوا ليكيب ناسيونال. ومعاهم منتصر كي شابوت من البعيد باهي، ومنتصر كان ما يفهم حتى شيء دونك مسيب اللعبه الكلها عند نبيل ووسيم. في الاخر بالكل ياخذ اللي عندهم الكل يمشي يشاور عمار فهمني اللي هو مشى ليكيب ناسيونال وعنده ثقه فيه، مشى ليكيب ناسيونال في الافريك دو سود 2010 وعنده ثقه فيه دونك ياخذ من عنده شويه ويعجن ويقسم. قرعه طلعت الحكايه وندموا عليها الحكايه ذي. وعلاش كان كبوت سنه؟ على خاطر هذا قال لك اللي بادلين اللي مشينا بهم الكل لا علاقه، الكل لا علاقه بالكوب دي موند تاع السنه. وي سي كوز دو سيت ايكيب لا نعطيكم الصحيح. والمشكله اللي فتحي بياك ما يحبش يبدل ليكيب هذي، منتصر بن فرج ما يحبش يبدلوا زيد. سي ان امي لونفونس وعنده فيه ثقه وسي نجم نقول لك سي سون دوا. مي احنا زاد ان طونك كلوب سي نوتر دوا دو دوموندي دي كونت فوالا. دونك يلزم نلقاو ان كونتر بوا للستركتور هذيا الموجوده توا باش ما نطيحوهاش. لازم نلقاو عباد يا خويا 2 3 بيرسون يعملوا اون ايكيب يتلاهاو بالبيش على ليني فهمني ويبداو معناها فريمون انديبوندون دو لي ديسيزيون تاع فتحي بياك لو بريزيدون. يبدا عندهم 3 من الناس يعملوا البروغرام نتاعهم، يعملوا البروغرام تاع ليكيب ناسيونال كيما قبل كانت عندنا اسمها الكوميسيون تكنيك. مي مالوغوزمون الكوميسيون تكنيك هذه كانت فيها قبل نبيل جلازي وباسم مزليني مشى على من غير ما نذكر علاش وكيفاش ومناش مشى على روحه. قعد نبيل ونبيل ولا فيس بريزيدون ومن بعد طفى الضوء على الكوميسيون تكنيك
ولا هو يخدم الخدمه الكل ومن بعد كون كوميسيون تكنيك جديده اللي انا بيدي كنت فيها، ونلقى الخدمه الكل كي دخلت في الكوميسيون تكنيك هذيك نلقى الخدمه الكل تخدم قاعده اون افال مع انتر نبيل ووسيم قلسي ومعاهم رفعت البحري. معناها نمشيو غاديك احنا كعسكر كرزونه غاديك نتفرجوا ما نعمل في حد شيء باش نقرروا وين البحر وشو الوقت تاع الشامبيونات هكا هو. قالوا لي تو سكي ايكيب ناسيونال وتو سكي بروغرام تاع ليكيب ناسيونال وتو سكي بروغرام تاع الشامبيونات ما تدخلوش فيها انتم كوميسيون تكنيك. يا اخي قلت لهم ما تدخلوش فيها خويا سامحني هاي الديميسيون تاعي هاي بالسلامه تصبح على خير شو ما بيناتنا باسكو انتم تخدموا في الخدمه الكل. وهذا هو اللي صار. دونك شنو نعملوا واحد يلزم عبد ولا زوز ولا ثلاثه من الناس يعملوا كونتر بوا وعندنا راه تبارك الله رجال ما علينا كان نحن نلموا رواحنا لي كلوب نتاع سيف كاسينغ ونخرجوا ثلاثه رجال اللي صحاح وعندهم كلمتهم اي انتيغر فهمني ويدخلوا يتلاو بالباشا لاني بور فيغ لو كونتر بوا نتاع ستركتور نتاع فتحي بايار اي كومباني. فوالا هذا هو كلامي نورمالمون. وزايد باش نقول حاجه اخرى زايده على خاطر هذا هو الصحيح ما فماش حكايه اخرى. نحبوا نعملوا حاجه حتى ل 2020 هذا هو اللي لازم تو يتعمل زايد. تصبح على خير.